السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيزي المشاهد، أهلا بيك في قناتك. النهاردة حبيت أقدم لك فيديو جديد قوي. إيه هو الفيديو الجديد؟ إحنا شغالين في قصة نبي الله آدم عليه السلام، فحبيت أعرفك على الكتاب اللي أنا شغال منه، اللي هو كتاب قصص الأنبياء، آدم وحواء وإدريس ونوح وهود وصالح، قصص الأنبياء جميعا. ما المؤلف هذا الكتاب أو الذي قام بإعداد هذا الكتاب المهم جدا؟ الشيخ مصطفى العدوي. الشيخ مصطفى العدوي يختلف عن غيره في ايه؟ يختلف عن غيره في سهولة التعبير، يعني انت بتقرأ تفهم. اخراج الحديث، في اخراج الحديث تفهمه. يعني ما يجيبلكش حديث مكذوب عن النبي صلى الله عليه وسلم او حديث فيه خلاف بين العلماء، ولو في خلاف بيبين لك الحديث ده ويجيب لك الآراء ويبين لك الرأي الصحيح اللي تاخد بيه او ما تاخدش بيه. فالكتاب ده جميل جدا جدا جدا، والنهارده حبيت اعرفك على المكتبة، وفيها كتب جميلة قوي، وانك تعيش في وسط الكتب ده شيء جميل جدا جدا جدا. طبعا جنبه كتاب زي ما حضرتك شايف صحيح تفسير ابن كثير، كتاب جميل جدا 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 في قمة الروعة. طبعا تفسير ابن كثير لما بتقرا فيه بتلاقي حاجات كتير ضعيفة، كلام كتير لأول مرة تسمعه، كلام كتير ما بتسمعوش من العلماء. طب ايه الفرق بينه وبين الكتاب الجميل ده؟ الكتاب ده قام الشيخ مصطفى العدوي. انا بحب اقرا لهذا الشخص، مش بعمل دعايه للكتب والله، بحب اقرا لهذا الشخص. الشيخ مصطفى قام بتخريج الاشياء المكذوبه في هذا الكتاب او الاشياء الزائده في هذا الكتاب، التي لا تصدق ولا دليل على صحتها، قام بابعادها عن هذا الكتاب. يعني الكتاب ده تقرا فيه وانت مطمن، كلام جميل جدا جدا لتفسير كلام ربنا. طبعا اللي يقرأ في التفسير يجد نفسه في بحر. أسأل الله عز وجل أن يقربنا جميعا من كتابه الكريم. اوعى تزهق وتخرج من القناة، خليك معايا هتشوف كتاب جميل جدا جدا جدا، ألا وهو في الفقه، فقه المستدلين. طبعا الكتاب ده ماهوش للشيخ مصطفى، طبعا الكتاب ده كتاب جميل جدا جدا جدا، ممتع لأنك تقرأ فيه. الكتاب ده بيعلمك ازاي تتوضا وازاي تصلي وازاي تعبد ربنا، يعني بمعنى أصح كيف تعبد ربك جل وعلا في هذا الكتاب. الصلاة والصوم والعبادة والمعاملة مع الناس والزواج والطلاق والنفقات والجنايات، كل ما يخص حياة المسلم يبقى موجود في كتاب الفقه. أي كتاب فقه تجد متعة وأنت تقرأ في كتب الفقه. بعد كده في السيرة النبوية للشيخ الصلاب أو الصلابي، الدكتور علي محمد الصلابي. الكتاب ده ممتع جدا جدا جدا، وأفضل ما فيه أيها الأحبة ان هو بيجيب لك انت استفدت ايه من القطعه دي، ايه الدرس والعبره اللي حضرتك لما قرات طلعت بها. هو بيطلعها لك ويبينها لك ويوضحها لك. كتاب جميل جدا جدا ومخرج، يعتبر اكتر كلام الكتاب متخرج تحت من كتاب كذا والصواب كذا وكلام من ده. كتاب ممتع جدا جدا جدا. طبعا فيها كتاب جميل جدا من افضل الكتب اللي قرات فيها، قصص الانبياء للاطفال. ده تأليف حامد أحمد الطاهر. أنا ما أعرفش هذا الشخص صراحة، ولكن كلامه مبسط جدا جدا للكبار والصغار. كتاب ممتع ممتع ممتع. لو عرفت تبحث عن هذا المؤلف وتجيب له عيالك وتقرأ لهم الكلام، كلام في قمة الروعة وفي غاية الأهمية. بعد كده الرحيق المختوم، كتاب في السيرة النبوية، في سيرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. الكتاب ده متوفر، هتجيبه من على النت، هتحمله من على المتجر. الرحيق المختوم، بحث في السيرة النبوية على صاحبها أفضل الصلاة والسلام، صلى عليه. تأليف صفي الرحمن المباركفوري. هذا المؤلف من الهند، وألف هذا الكتاب، وكان من خيرة العلماء رحمه الله رحمة واسعة. وهذا الكتاب كان أفضل كتاب صنف في السيرة النبوية، وأفضل بحث في السيرة النبوية في هذا الزمن اللي وقت تأليفه. بعد كده كتاب روضة المحبين ونزهة المشتاقين. الكتاب ده لو قرأت فيه هتحس بمتعة. ليه بقى؟ الكتاب ده بيتكلم عن الحب. أيوة، بيتكلم أسماء المحبة، والمحبة تكون لله متى وتكون لغير الله متى، وجمع لك فيما يزيد عن 80 اسم من أسماء المحبة، وبيوت شعر في قمة الروعة لمحب الشعر. ما شاء الله. الإمام ابن القيم طبعا معروف ببراعة في التأليف، ما شاء الله، من أفضل الكلمات اللي تقرأها تكن للإمام ابن القيم. بعد كده كتاب المحكمة الإلهية. الكتب ده يا جماعة أنا بقرأ فيها لأنها ممتعة جدا.
المحكمة الإلهية الدكتور مصطفى مراد من علماء الأزهر، كلية الدعوة جامعة الأزهر. المحكمة الإلهية بيتكلم في بداية الكتاب إنه لو دخلت أنت محكمة من محاكم الدنيا وسمعت صوت الله يقول محكمة، محدش هينطق ولا هيتحرك ولا كل ده. ويوم القيامة يعني بيبين لك عظمة اليوم، حينما خشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا لا يتكلم أحد، خشعت الأصوات لربها جل وعلا. يتحدث عن يوم القيامة وهول ذلك اليوم، ويتحدث فيه عن الجنة والأشياء التي تدخل العبد النار والأشياء التي تدخل العبد الجنة. كتاب بصراحة يا جماعة ممتع جدا جدا. حبيت أعرفكم على مكتبتي اللي بقرأ منها أو ما أتكلم مع حضراتكم بتكلم منها. بعد كده كتاب زاد المسلم اليومي من العلم الشرعي. طبعا الكتاب ده كنت واخده هدية من شيخنا سعيد غنيم ربنا يحفظه. كتاب ممتع جدا جدا جدا. الكتاب ده بيبين لك مثلا مسألة في العقيدة ومسألة في السيرة ومسألة في الإعجاز العلمي. كتاب ممتع ما شاء الله، عبارة عن فقرات. ده شرح العقيدة الوسطية للإمتاع اللي مؤلفه ابن تيمية، واللي شرحه محمد ابن عثيمين ما شاء الله. الشيخ محمد بن عثيمين طبعا كلامه معروف وعالم من خيرة العلماء كما تعلمون جميعا. الكتاب ده يا جماعة ممتع جدا جدا لمحب العقيدة، انك تفتح وتقرأ في العقيدة شيء ممتع جدا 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 جدا. بعد كده معانا كتاب أسباب النزول للإمام السيوطي. الكتاب ده ممتع جدا، أسباب نزول الآيات في القرآن. في كتاب جامع العلوم والحكم. إيه جامع العلوم والحكم ده؟ إمام جمع أحاديث للنبي صلى الله عليه وسلم وبدأ بالتعليق عليها وشرحها، ابن رجب الحنبلي. لذلك العلماء بيوصوا طلاب العلم وبينصحوا طلاب العلم بالقراءة في هذا الكتاب جامع العلوم والحكم، وخاصة للقراءة لابن رجب الحنبلي. ما شاء الله ما شاء الله على كلامه، كلام ممتع ممتع ممتع. طبعا ده كلام النبي صلى الله عليه وسلم. كتاب كنت جايبه من عدة سنوات، أول كتاب جبته لتجويد القرآن وقرأت فيه واستفدت منه جامد جدا، لأن فيه صور مصورة وبدأ يعلمك بالراحة وأسلوب جميل جدا. تيسير الرحمن في تجويد القرآن، كتاب ما شاء الله يعني في قمة الروعة. طبعا تقرأ في أي كتاب تجويد أهم حاجة إنك تقرأ وتستفاد وتحب القراءة. فالقراءة أيها الأحبة يعني من أجمل حاجة في الدنيا هي القراءة. زي ما حضرتك شايف كده في التصاوير ما شاء الله بيقول لك مخرج الحرف إزاي وكده. كتاب ممتع جدا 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 جدا. ده تهذيب شرح تسهيل العقيدة الإسلامية. طبعا ألفه الأستاذ الدكتور عبد الله بن عبد العزيز الجبرين أو الجبرين، طبعا من علماء السعودية. ما شاء الله عليه، حاجة ممتعة جدا وانت بتقرأ في الكتاب ده، وكتاب مبسط وموضح في العقيدة. مش بقول لك اقرأ، انا بقول لك الاشياء اللي بقرأ فيها وبتمتع وانا بقرأ فيها وبحس بمتعة. طبعا ده تحفة المولود تأليف ابن القيم، كتاب جميل جدا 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 متعلق بما يخص المولود. وده جامع احكام المواريث. طبعا من اصعب مسائل تتعلمها في الفقه احكام المواريث. طبعا ده في الكتاب برضو اللي احنا ذكرناه اللي هو فقه المستدلين في الفقه، بس الكتاب ده ميزته ان هو مجمع لك علماء كتير قوي. طبعا منهم الشيخ الجبرين واللجنة الدائمة للبحوث والإفتاء والشيخ الفوزان والشيخ ابن باز والشيخ ابن عثيمين. ما شاء الله كتاب ممتع جدا جدا جدا. أسأل الله عز وجل أن يبارك في من أهدى إلي هذا الكتاب. وطبعا معنا فقه الميسر، ده إعداد نخبة من العلماء. أنصح كل مسلم بقراءة هذا الكتاب بجد. الفقه الميسر كتاب جميل جدا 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 في قمة الروعة. يعني اللي عايز يقرأ فقه فعلا ويستفاد، اللي عايز يحس ان هو بيتقدم يقرأ في الكتاب ده. الكتاب ده كافي لانك تستقيم في عبادتك لربنا. هيعلمك ازاي تصلي وازاي تخشع وازاي تصوم وازاي تحج، واحكام العقيقة واحكام المولود. ما شاء الله كتاب في قمة الروعة. طبعا هنا كتاب جميل جدا اسمه رياض الصالحين، ده عملت عليه فيديو على الفيسبوك قبل كده. رياض الصالحين كتاب جميل جدا جدا جدا. الكتاب ده حاول تنزله وتقرأ فيه لأنك هتستفاد. طبعا أحاديث أول مرة تسمعها في هذا الكتاب اللي جمع أحاديث الإمام النووي. ما شاء الله ما شاء الله على هذا الكتاب صراحة. يعني الداء والدواء بقى، الكتاب ده يعني لأصحاب القلوب تقرأ فيه. الداء والدواء ده لابن القيم.
الكتاب ده قرأته مرة الحمد لله، وشرعت في قراءته مرة ثانية حتى ختمته. كتاب ما شاء الله ما شاء الله. بيحدثك ان شخص سأل وقال: ما يقول السادة العلماء في رجل ابتلي ببلية وكلما أراد أن يدفعها عن نفسه استحال عليه ذلك، بكل شكل من الأشكال يستطيع أن يرفع هذه البلية فلا ترتفع، وعلم أنها استمرت عليه أفسدت دنياه وأخراه، ماذا يفعل؟ فقال الإمام بعدما قال مقدمة، قال: أحاديث عن النبي صلى الله عليه وسلم: ما أنزل الله داء إلا وأنزل له دواء، وذكر الآيات التي فيها الشفاء من القرآن الكريم، وبدأ يأتي بالأمراض مثل أمراض الجهل، وقال: الجهل داء ما له دواء، وذكر فيه قصة أن رجلا خرج في سفر فجاء حجر فشجوه في رأسه فشجت رأسه فنام فاستحلم، فلما استحلم قام من نومه وسأل من معه: هل لي من رخصة؟ أنا لي رخصة أن أنا ما اغتسلش بالماء؟ فقالوا: لا نجد لك رخصة إلا أن تغتسل. فاغتسل الرجل فمات. فقال جابر لما وصل النبي صلى الله عليه وسلم هذا الخبر، النبي صلى الله عليه وسلم تغير وقال: قتلوه قاتلهم الله. وعلل الشيخ أن الجهل داء وله دواء، ودواؤه هو سؤال العلماء. طبعا عشان ما اطولش عليك في الفيديو، طبعا الكتب كتيرة جدا، لو حابب انك تشوف بقية الكتب ونتكلم عن بقية الكتب تشترك في القناة وتعمل تعليق، ونعرف ان حضرتك ان شاء الله عايز تسمع عن كتاب كذا. والله عز وجل هو المستعان. المكتبة مكتبتك والقناة قناتك. تشترك وتعمل لايك لان ده هيدعمنا للمزيد التقدم، الفيديو ينتشر. والكتاب اللي حابب نتكلم عنه ممكن تشارك له. وهنتكلم برضه في قصة آدم عليه السلام، ونحن مستمرون في قصص الأنبياء، بس حبيت أخلي اللقاء ده ترفيه واشتياق لأنك تقرأ في الكتب وتهتم بالكتب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.